صباح الخير عليكم حبيباتي. ارواحوا كامل نصليو على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. أزول فلاكم تيعزيزيني وانت مثلمت. دائما حبيباتي مع الوصفات السهلة والبسيطه. اليوم جبت لكم الوصفة نتاع الكاطو تاع بالجلجلان بطريقة مبسطه، يعني ما تتصوروش هكذا. هاتي عزيزين اساكي غا كنت ديوت الكاطو سجلجلان سهل مليح مليح. زمر متا كنت تخدم تكخام كنت تسمس الحوايج تسعام تكخام ذا غني تقشيشين كي يبدا كحبطن تاك الكاطو، ماذا بيهم زعما تبدون تاك الحوايج سهلين باش من بعد ان شاء الله هذه السيد يا هكا. نروحو نشوفو واش نحتاجو في هذه الوصفة. نحتاجو زوج بيضات هكذا، نحتاجو نص كاس تاع مارغرين نكملو له بالزيت، نحتاجو نص كاس تاع سكر حبيبات، واللي عندها ولا اللي ما تحبش حبيبات تقدر دير سكر رطب يعني سكر glace. نحتاجو نص كاس تاع العسل، ونحتاجو 5 مغارف تاع جلجلان، نحتاجو جلجلان محمص هذا يا، ونحتاجو زوج مغارف كبار نتاع الحظه، خميره تاع الكاطو والفرينه وشوية تاع القارص. هذا ماشي مبشور القارص، ماشي ما تاع القارص، هذيك الحبات تاع القارص نقطعوهم صغار هكذا ويجي فيها نكهة يعني ما شاء الله. اثي عزيزين دا شوين نحواج الكاطو ياكي، نحواج سنت ملالين، نحواج نص الكاس ومنقاري باش نكمل الزيت، نحواج الكاس نسكوار، النص الكاس نسكوار normal حرشاو الزماضه تخمم سكوار نغدا لك يعجب. نحواج نص الكاس نتمنت، نحواج 5 جغلين جلجلاني الزان، نحواج سنة جغلين تمقرانين اللحظة. اللحظة ياكي اختيارية، زمان تستخدم زمان تستخدم ترى مي تسكس القول عالي الكاطو ياكي الفارينة يفان تمتون تثبت. نروحو نبداو على بركة الله. حبيباتي اولا نبداو بالبيض. هاتي عزيزينا نبداو ستملالينا تنتنرز. ومن بعد نزيدو هذاك السكر نص كاس. شوفوا هنايا السكر اللي ما تحبش الحلاوة تقدر دير غير ربع كاس هكذا، على خاطر انا ماشي نزيدو له العسل. يعني دوك هنايا انت شوفي اذا تحبيه يجي حلو ديري نص كاس، واذا راك باغية تجي زعما متوسط الحلاوة ديري له غير هكا غير ربع تاع كاس. هذا ما كان يا اخي هكذا. اسمحوا لي نجيب ال batteur. هكا شوفوا نحركو غير شوية، ماشي حتى زعما يطلع ولا غير شوية هكذا. سلامتك عزيزين، ماشي زعما الشاطه ديالي مليح، المهم كاين غادي يخرج هكا شوية. ها نكمل باقي المقادير. شوفوا ها هو انا هنايا درت زوج بيضات ونص كاس تاع السكر. ونرجع لهذاك المارغرين. شوفوا نص كاس تاع مارغرين، اسمحوا لي نزيد له هكذا. شوفوا نكملو بالزيت. واللي ما عندهاش مارغرين تقدر دير غير الزيت هكذا. هاتي عزيزين تونو كسعينا راه مارغرين تزمرا تخدم حاشا الزيت normal دار نزديفا mais غا مارغرين زعما يسعى ريحه على كاكي. المهم تفضل عليك. بعد هنا واش نزيد؟ انا نزيد العسل هكا مقم تاتي عزيزين تو هذا نوع ثمن تنيا. هكذا. بعد واش نزيد؟ نروح لهذاك القارص اللي قلت لكم، الليمون. يعني كاين اللي يقولوا القارص، حنا نقولوا له القارص، كاين اللي يقولوا الليمون، كل واحد وكيفاش. قطعتو هذيك البرج تاع القارص، قطعتو مليح مليح هكذا ونديروه هنا. هاتي عزيزين تاكي تا قارصت كساديو تحجورت كزمرت شتشت كرت هذاك. نصايب هذا الباتور نحيوه هاك صغار مرويه الله الله. شوفوا دوك حبيباتي واش نزيد. شوفوا دوك هنايا، شوفوا هيا درت كاع السوائل، كاع درتهم هكا. دوك واش ندير؟ نروح للجلجلان. كما قلت لكم نديرو 5 مغارف تاع جلجلان محمص. هي وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، هي خمسة هكذا. من بعد واش نزيد؟ نزيد 2 مغارف كبار تاع لحظة هكذا. شوفوا كما قلت لكم لحظة اختيارية، يا زعما ما عندكش لحظة معليش ما ديريش لحظة هكا. 2 مغارف كبار، بصح هي الأحسن ديريها هكذا. من بعد نقعد نخلط هكذا، نخلط كاع هادو هكذا. من بعد واش نزيد؟ نزيد الفرينة bien sûr، شوية هكا تاع الفرينة وال sachet تاع الخماره تاع الكاطو. اذا لاحظتوا ما درتش la vanille. علاش ما درتش la vanille؟ بغيت الريحة نتاع القارص والريحه تاع الجلجلان يبانوا لي كي نقعد ناكل في هذيك الكاطو. نحب نستبن بالريحه تاع الجلجلان. صح بناتي ما يحبوش الجلجلان، mais انا وراجلي وولدي صغير نحبوه. يعني هما دوك من بعد ندير لهم حاجة يستقواو بها وحنا نستقواو بهذه. أتي عزيزين وستخدم غير la vanille يوكن استمتع الريحة نين جلجلان او القارص جميعا، يعني يثنقو ما شاء الله. جرب تتسيد لا تزرب تشد قصده. شوفوا دوك هنايا حبيباتي نقعد نزيد في الفرينة حتى ندير العجينة رطبه يا خير هكذا. أتي عزيزين تورا ادخدمه الفرينة اما يغالي الكنيقر يدوك لي الكل، ومن بعد توالي تمكاس كمله. حبيباتي شوفوا هاي العجينة ديالنا، شوفوا كيفاش جات. دوك هنا واش ندير؟ ندير هكا دويره هكذا، شوفوا نديرهم هكا كرات، ومن بعد هاكو تشوفوا مقاتي عزيزي نامي هكذا. من بعد ندير لهم هكذا هكذا، ومن بعد نحطها في الجلجلان. ما ندير لا بياض البيض لا والو، يا هكا غير بوحدها تلصق. نزيدكم عاوده وحده باش تفهموا هكذا. والكره زعما نتوما اللي تحبها ديرها كبيرة تقدر دير حتى 35 غرام ولا. شوفي نتينا كيفاش راك حابة الكاطو ديالك، اذا تحبي حبات صغيورين ولا تحبيهم متوسطين. دوك نتينا شوفي كيفاش ال goût تاعك يا خير. كنت عزيزين خممت سكي كنت يا هو زمت تخدم 30 غرام 35 غرام، ننتي قالك حمل الكاطو تمشطوح تخدم 20 غرام هنشتي توري يغال راه كنت. المهم تبعت كانت المقادير في الدنيا هتوالي مثل الكاطو كنت كنت دفاع العادة هكذا. نزيد لكم عاوده وحده. حبيت نقول لكم بلي هذا الكاطو تخرج زعما كمية لاباس بها، ومليحه هكذا، مليحة في القهوة تاع الصباح، القهوة تاع العشية، وثاني مليحة هكا تديها معاك كاش دار هكا تروحي لداركم تضيفي ولا تديها معاك، والله يعني ما تحشمش بها، بنينه بزاف. اثي عزيزين الكاطو ياكي يدخل معاك كي غاساكي وتحوجها الحوايج طاس العالي القهوة الصباح القهوة تمديت العالي تستغل ما تروح ديك زعما تروح السخا من ونا وتستقلو داك كيدي مقري فاسنين الشبح ويانا بنينات ويانا وتحوجها الحوايج طاس يا خير. دوك حبيباتي نكملهم كاع كما راكم تشوفوا هكذا، ومن بعد نتلاقاو في طبق التقديم باذن الله. حبيباتي الغاليات شوفوا الكاطو ديالنا هيا نحيتها من الكوشة. شوفوا حمرت كي طيب لكم من تحت زيدوا شعلوها من فوق باش تحمر. راكم شايفين الجلجلان اللي درتو من الداخل محمص، بصح هذا اللي من فوق ماشي محمص، درتو هكذاك باش كي تزيد الطيب يتحمص مع الطياب. شوفوا كيفاش، شوفوا زوج بيضات، شوفوا المقادير كانوا غير زعما حاجة قليله، بس شوفوا الكمية الله يبارك شحال، يعني ما شاء الله. اثي عزيزين اتسن الكاطو توجد سنت ملالين شيط سكوار شيط نتمنت، يعني الحوايج اللي دوك وخام كنت هاد خممت الكاطو اما شكيت تسوم تسيس القهوة تمديت هاد تسيس القهوة الصباح هكني كنت الدنيا تزمر هكا هكاكا استخدم هكا بابي تصور سخامين والله هاد فرحان ديما ولا يا خير. نفتح لكم وحده تشوفوها من الداخل، شوفوا شوف تتفتت يعني ما شاء الله. شوفوا لا. استنى، شوفوا واش راني نقصد، شوفوا كيفاش تتفتت، شوفوا يعني الله يبارك. شحال ما نشكر فيها تستاهل هذا الكاطو. والريحه تاع الجلجلان ما نقولكش. كاينه حاجه، كاين اللي زعما اللي يحب الحلاوة بزاف يقدر يرفد شوية تاع العسل ولا شوية تاع la gelée، يدير لها كاع هكذا من فوق، ولا تزيدي فوقها شوية تاع السكر glace. واللي زعما ما يحبش السكر بزاف يخليها هكذا، راهي بنينه ما شاء الله. اثي عزيزي، ثيني فغان استر مشيط نتا من تسوف نشيط la gelée، نشيط سكر glace زمان mais تينكو حملنا في مليح، يعني خيرات تجي كيكا يا خير. واش نقول لكم دوك حبيباتي، اذا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش ب j'aime وديروا abonner وتفعلوا الجرس باش هكذا يلحقكم كل جديد. ودائما ان شاء الله نوريكم هكا وصفات يكونوا بسيطة وبمقادير موجودة في كل بيت يا خير. عزيزينيو، ما تعجبكم تتلقطوا ينكو خممتي j'aime تانو abonner. ايوا كاين ان شاء الله كنت ديا وجديدي وما يبغى ربي. ان شاء الله كنت ديني ثورة تجي كنت لهنا هذا فيديو نظام ما يبغى ربي. حبيباتي الغاليات، نخليكم في رعاية الله وحفظه الى فيديو اخر. bye bye.